السلام عليكم. اليوم مثل ما شايفين جو حلو بس اكو هواء كلش هوايه، فراح يأثر على الماي. تكون القي منطقه معزوله ما بيها امواج حتى اقدر اشوف السمك. جيت هاي المنطقه هنا ونشوف الله ايش راح يرزقنا هسه. خليكم متابعين. هاي استفتاحية اليوم ان شاء الله. هاي الثانية شردت. دايم. لا لا لا، هاي شردت حريمة شردت. هاي استفتاحية اليوم. شردت هذيك. استفتاحية اليوم مثل ما شايفين. سأجيب الحبل. هذيك كم وحدة مويه. هذيك وحدة شردت. لا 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 والله شردت. هاي شردت وضربتها. شايفين؟ هاي استفتاحية اليوم. استفتاحية على مرتين، شردت وانضربت. شردت وانضربت. شايفين؟ هاي استفتاحية اليوم. استفتاحية على مرتين، شردت وانضربت.
اعتقد صدت وحدة. خلينا نشوف. اي والله والله صيدتها. فلتت لا حرام. هذيك هناك شفت هسه. هذا الحق الطين طبعا اللي قاعد يتحرك بالماي. هذيك هي قاعد تنزف. يلا مو هي جبتها. شايفين شلون بالطين. شوفوا الخيط وينه. شردين صبري. المشكلة تلبط هيك تفلت. شوفوا شلون. وهاي وحدة فلتت. زين شفت هذيك هسه كنا نروح لها. ما شاء الله اليوم رهيب الصيد. ما شاء الله. تشوف احيانا سمك ظهورته من الموج. ما اعرف اذا اقدر اتدنى عليه لو لا. شوف هناك وحده مبينه طين شويه. هاي وحدة. نسرين اكو هواي هنا. تعاي خلصي حيلها حرام. عندها الفالة مالتها وما صادت شي لحد الان. خلي شوف هاي ايش كبرها. شوف شلون راحت. الخيط ما قاعد يكبر. طبعا مثل ما شايفين البحيرة مفتوحة هنا، هذا مكان قيش شوية وقاعد يجي بيه بس الماي نازل، فمو مثل اول. ماكو هواي سمك مثل اول، بس الحمد لله والله لحد الان الضرب حلو. نريد نسرين تضرب وحده ان شاء الله خير. كمشي الفالة من ورا مثل ما قلت لك. بالراس حيل من ورا كمشي الفالة. حيل فوتيها. قلت لا ادري، بس كنت فوتيها لجوا نسرين. شوية ليش يشوفوك. شوي امشي بابا. هاي مجموعة سمك هنا قاعد تاكل. نسرين انت روحي هاي لا تضربين لحتى نقول سوا. زين اوقفي لا تروحين له. اوقفي قومي اوقفي الساعة. شوي امشي لا تحركين، بس تشوفين تضربين على الراس. زين
خليك امك قبالك هسه. ما قاعد هاي مجموعة. تعالي على مجموعتي نسرين. هاي مجموعة. تعالي يلا رح يشردون. قومي. ما ادري خل اشوف انا. هاي بس وحدة. بس وحدة. بس وحدة بالراس. هاي تملخت. شفتيهم شلون بابا؟ ها؟ شردوا رأسا. ما ادري والله. بس انتبهي هيك عليهم اذا شفتي رؤوسهم طالعات هيك. شوية بس هم شافوني. شفتي شلون بالقوة ضربت. ما اعرف شلون قاعد يسوون. واقفات. بس انتبهي اذا شفت هيك مجموعة. بس هم شافوني عيونهم طالعة برا. عرفتي شلون؟ هاي وحدة والله. طبعا ما ادري شلون شفتها. ما اعرف اذا انتبهتوا عليها لو لا. بس خل اطلع الخيط. بالراس على ما اعتقد صارت بيها. نشوف. اي والله بالراس. يمكن صغيرونه. هاي صغيرونه. شوف شلون هاي بالراس. هاي بالراس. هاي رأسه. صارت ثالث وحدة. نشوف ان شاء الله الله يرزقنا. شوية ليش يشوفوك. شوي امشي بابا. هاي مجموعة سمك هنا قاعد تاكل. نسرين انت روحي الهاية لا تضربين لحتى نقعد سوا. زين اوقفي لا تروحين. اوقفي. قومي اوقفي الساعة. شوي امشي. لا تحركين بس تشوفين تضربين على الراس. زين خليك امك قبالك هسه. ما قاعد هاي مجموعة. تعالي على مجموعتي نسرين. هاي مجموعة. تعالي يلا رح يشردون. قومي. ما ادري خل اشوف انا. هاي بس وحدة. بس وحدة. بس وحدة بالراس. هاي تملخت. رح تشرد الدور. لا
ها شردوا، هم شردوا رأسا. ما أدري والله. بس انتبه هيك عليهم، اذا شفت رؤوسهم طالعات هيك شوية شوية، بس هم شافوني شفت شلون اقول قوة اضرب. ها ما اعرف شلون قاعد يسوون واقفات. بس انتبه اذا شفت هيك مجموعة، بس هم شافوني عيونهم طالعة برا، عرفت شلون؟